فينا توا هكا. تفضل اقعد يا مريم. نقعد سي كملت عديت لي كده في كل شيء ما عملت لي تو. باهي يعني قعدت وقفني هكاك في الفرح هاني قعدت. لا ارخص ساقيك normalement هكا طلعهم مازال. أي. ايه. ما نحركوش ساقيك معناتها ما فماش réflexe. عشاني بعدين. انت مادام ما حركتش ساقيك ما فماش. ما عنديش neuropathie راهو. معناها اذا ضربت بالصحيح باش تتحرك. لازم اتحرك. ما نجم مانيش شادتها مانيش كابسه. ما تحركش. ايش باش نعمل لك؟ عندي ما عرفتش نضرب ضربت. باهي. تعاوني وين؟ لا ما نجمش انا توا راسي يوجعني. عندك راسي حق. يوجعني وانت داخل عليا بمطبقه. لازم تاخذ ربع راس باش نبدا نتكلم ولا مش هكا. يا اخو تعطيني دوابه اعطيني مد الطوابه نشربها وعندي ها هو الطوابه. شو عندك؟ déjà مصلحة معناتها. استنى تو نوريك هاهم ها هذو الطوابه اللي عطاهم لي الطبيب. صار déjà مشيت للطبيب معناتها. هاي هاي ما عملوا شيء هيك وما عملوا شيء وانا راسي مازال يوجعني. سألتك قلت لي هيك هيك هو هيك هو هيك هو نزيد راسي يوجعني كيفاش تقول له طابعك اهو. حربوشه اليوم كي حربوشه. كاين حربوشه. حربوشه حتى حربوشه تحبني نقول لك عليها. ها؟ قول لي على كل شيء. البارح هكا البارح. قداش النماله قرصتك في صباصاتك قول لي عليها. ما قرصتنيش النماله. قداش كنت الحربوشه؟ واحدة. واحدة وقتاش فيها؟ البارح. البارح ما عملت حتى شيء. مع مازال يوجع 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 وكي قيتو ما نفعنيش ما نفيد ما هو عندك الحق ما احنا ما نجموش نحكموا على دواء معناتها من اول الحربوشه برك. عندك شي حاجة اخرى؟ تذكر هكا. لا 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 كان هذا كان هذا كان ما عطانيش هذا ما عطانيش انا قيتو تاخذ فيه جارتي يا اخي مشيت شربته. هاي باهي ما خدتش حاجة اخرى جارتي. لا لا ما عطانيش. طب لكن شي وجعت راسك؟ كان وجعت راسي يا دكتور وجعت راسي وجعت راسي وجعت وجع. كيفاش الراس؟ راسي وجع فيا. باش كمل تعدي لي نخرج على روحي. لا والله ماذا بيا ترجع امور الدكتور هكا تعاوني. كمل عدي لي تو نقول لك كيفاش كمل عدي لي. ماشي. ماشي لاباس عليها. نمشي نقوم نمشي قدامك. اي تنجم. باهي يعني مشيت ها. نمشي عليك معمر. السبعة ايديك قدام. حنا ليك حنا ليك عمر هكا. هكا. غمض عينيك. طبعا لاباس. صبعك هذا حاول تمس بيه خشمك. كيفاش؟ كيف حلم عينيه؟ نمس خشمك. نمس هو عينيه. وعينيك مغمضة عينيك مغمضة. لاباس ندور. فما واحد يعرف هو لازم يدريها l'épreuve douanière تعدي ما فماش الدكتورة لازم احنا نعمل دوني في جود. كاو كملت هيك هي تعديها. لا خاطر عاونوني. talon genou. تو انا ندفع 40000 باش تعملي هكا وغمض عينيك من عينيك. لا لا مش هكا باش نعمل برشا حوايج. باهي يعني نستنى فيك. انا ندفع 40000 لازم فلوسي هذوما 40000 نحللهم حلل فلوسك عايشك كده. تخرج من هوني كان الساعة عندي 9 9 9 والتعدية جاب لي مطرقة ضربني بالمطرقة وكا ما قال ما تحركش. تعمل؟ لا انا نضرب بالغلط انا مطرقة. الله اعلم. الله اعلم. تضرب بالغلط كده 40000 رجعهم لي مالا. رجعهم لك مالا عندك استرجاع مصاريف. هاي كمل. هيك كيفاش؟ اي شكون هي؟ Les nerfs crâniens. اي شو عمل لي examen les nerfs crâniens؟ اي راني بالحق معناها نحب examen neuro كامل. عاد توا ce stade ما تعملوش examen neuro كامل وقت. عاود نقعد ها. عينيك لازم تحركهم طبع صبعين صبعين طبع. كيف ما عملك هكايا تحس بالباهي ولا لا؟ هوني تحس بالباهي ولا لا؟ هوني هوني باهي كيف تاكل تشرحش. شنو بالباهي معناتها أي حاجة خرج لسانك. Douce cette région, mais هاي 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 مازال l'examen اللي هو فيه 12 12 حاجه. On remarque pas une paralysie faciale. غمض عينيك. كيفاش tu la remarques ال paralysie؟ عادي tester. غمض عينيك. غمض عينيك وحلها معك. Grimace. هاي. طلع جبينك. اي عندي sourcils facial. انت هكا. اي ينزل على سنيك. تنزل هكا اش لازم تشوف لي ال muscle masticateur، مش شوف الساعة هكا تشد تمس l'articulation. باهي باهي ما يصيرش. اه. قول اه شوف réflexe nauséeux و réflexe de la voix. هاي باهي ومن بعد هز كتافك. هاو Trapèze. Sternocleidomastoidien. كي نهز كتفي tester quoi؟ Force musculaire انزل عليا باش نهز. ازاي؟ بعد ما انا هزيت هي نزلت، تنزل au même temps باش تشوف force musculaire. اي هكا يعطيك الصحة. اي بعد. شوفوا زاد هيك. Froid chaud. بال torche شو تشوف بال torche؟ Miosis. شو تسمى هيك؟ Réflexe photomoteur. Réflexe photomoteur. باهي، supposons normal، واش تشوف؟ تشوف ال contraction pupillaire uni homo ou contralatéral، réflexe photomoteur direct ou consensuel. باهي باهي، شنو اخر؟ ماشي sans cachette زاد كان تجيك شي وجع ياسر. تجيك شي وجع ياسر. باهي، وشنو اخر؟ عندك شي هكا ذباني. عندي ذبان. عندك ذبان. عندي ذبان. Scotome. تشرب التاي تتفرهد. ها؟ تشرب التاي تتفرهد. لا لا، قلت لك نزقوا في التاي من الصباح لليل انا وهيك. ايه توجعك راسك تشرب التاي زاد. لا لا، التاي ما عنده حتى علاقه. عايشين ما تفكرنيش فيه هيك التاي، تفكرني فيه انا راسي توجعني. قهوة. حطوا نار نطيب، طول نهار نطيب. في السخانة أكثر ولا في البرد أكثر؟ دي كملنا على توا، سهلتوا سهلتوا سهلتوا، قلنا سي سكرناه توا يعدي ولي يا حبيبي باش يروح على روحه. اوكا قال لك انا 40 باش يرجع. اه ال pouls temporaux. شيقون شيقون فيها. مش غادي فوق فوق هنا. أرتانو. C'est bon. شنو اخر؟ شنو اخر؟ تو recherche des pouls في l'ortone معناتها. اه؟ Recherche des pouls temporaux. شنو تلقى خشينه؟ في ال ortone ما تلقاوش. ما تلقاش ال pouls. وال artère تلقى خشينه. ما تمسيش l'artère. Rigide تبدا. Juste تلقى asymétrique في ال pouls. اي تلقى tortillon. كي روشي واحد عمل les pouls صحيح عملت هوني هكا. شنو هو؟ باهي، مازال examen نوروش فيه. عملت sensibilité. Motricité، tester motricité. فاش tester؟ Force musculaire. Tonus. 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 Force musculaire. Force musculaire بال pesanteur contre la résistance من غير résistance، active، passive. يدز على الجنب. حضروا القنابل بالبحير مركزي. C'est bon. Oui. C'est bon. Symétrique. انا راسي وجعني وتقول لي c'est bon. اليد ظهر. عاود نتلقاها. نعمل هكذا. هكا باهي. هكا هي. عامل ماريونيت. هي مش هكا واقفه، هي مش هكا. حرك مش يديك. بالقاعدة. تعمل هكا وتعمل هكا وتقولها غمض عينيك هيك، signe de la main croisée. هكا تبدا تعمل هكا. باهي باهي، مازال هذا في ساعة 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 طبعا ما حد شيء يزيد عليه. Manœuvre de Barré و Magasini. Manœuvre de Barré، Magasini، كيفاش نعملها؟ ماشي قاعدة لازم. كيف. ها؟ كيفاش باش نعملهم؟ بلاصة. كيفاش باش نعمل؟ تو باش نعمل؟ بابانسكي. مانجازيني. شنو نعمل انا تو؟ شنو نعمل؟ بارك الله عليكم، 10 طبع وانا وانتم حايرين. هيا هز اطلع اعمل، هاي نرقد على ظهري ونهز سقية. كرني. واش نعملهم سقية؟ زيد هزهم هكا وحطهم. تو لازم وحدي déjà هزهم ولا هبطهم ولا اعمل كيفاش؟ تو نعرف انا. اسهل ما تو اسهلها. نعرف انا. كيما ال pédiatrie يطلع ال Brudzinski. هكا. حاول تشدهم. عندك شي وجيعة في راسك؟ لا، مش هكا، مش سقيمة مسكرة معمولة، مش كان فما déficit تطيح هاي. اه. شنو هذا؟ شو؟ شو تصور فيا؟ مش صورني. باش ناخذ. شنو هذا؟ باهي، خدت هكا ومن بعد. Kernig. هكا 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 هاي نعمل هكا هكا. ايش تعمل تو؟ حاول نرجع في الفيديو. شنو هذا؟ هكا، هيا امشي. هذا شنو اللي عملته انت تو؟ او ايش ال Kernig لل Brudzinski اللي عملته تو؟ اه. اي بعد. شو بعد شو؟ اي بعد. معليش consentement. ليلي انا، ليلي انا. باش تصورني. باهي، بعد انا نفسخ. تصور تفسخ. ليلي انا نراجع بيه. ما تنجم تصورني كان ما تاخذ consentement. باهي، تاعي. مثال. انا ما صححتكش، donc ما صورنيش. كانك حكيت لي وفهمتني حاول صححتك. ما حبيتش نقصيك هيك. لا. علاش؟ ما فماش تقصيني، ما تصورش مريض وما نقول. باهي، ما يصيرش. تصور فيا تو، انا في عرس تصور فيا، راسي يوجعني وانت تصور فيا تو. لا.